وتكمن خطورتها أنها تسبب لأصحابها ضيقا في التنفس وعدم القدرة على التقاط النفس أثناء النوم. مخابر إبن شفار للعشبة الطبيعية تقترح عليكم منتوجها فان جوفر لعلاج شفوي وتأثيره فوري، لأنه يحتوي على أعشاب والتي بدورها تعتبر المضاد الحيوي القوي لاحتقان الأنف والحلق، فهو يساعد بشكل كبير على فتح الممرات الأنفية المسدودة ومرور الهواء من خلالها، ويحتوي المنتوج على 20 جول زيوت مستخلصة من أعشاب طبيعية تشبه مفعول أعشبة الجمال، والمنتوج مجرد و100%